الغرام وصلت عندنا تنوره، تنوره بينصل، هاي تنوره بينصل، والقياسات تبدي من 42 لحد ال 52. تنوره البينصل عند الفانوس والسعر ببلاش 5000 دينار. عند الفانوس ب 5000 دينار تنوره البينصل. هذا اللون، هذا اللون الثاني ماشي السكوبه، سكوبه درجه اولى 5000 دينار فقط. الوان وقياسات 42 لحد ال 52 وب 5000 دينار يم الفانوس. هذا الكويتي من 42 52. الوان طبعا هواية. هذا الابيض، هذا الماروني، هذا البصلي الوردي. 42 52 تنوره عدة طويلة. هذا البيجي، بيجي بيه درجتين طبعا، هذا وهاي الدرجة، هاي الدرجة الثانية 42 52 قياسات. هذا الرصاصي مالته، هذا النيلي طبعا طويلة مو 90 طويلة، 5000 دينار ببلاش. 42 52 قياسات. وهذا بنفسجي مالته.